شباب، نسيت لاني وعدتكم ب true story 2، لكن بعد ما كتبتها قررت اني ما نسجلهاش وما نهبطهاش، خاطر الراب التونسي مش مستحق true story 2، مستحق track كيما track صرخت، فكتبت صرخت soon ان شاء الله صرخت. وبالنسبة ل true story 2 فما باش نعوضوكم في بلاصتو. شو اسمه ال track الاخر ولا الراب 4؟ فما برشا موزيكا حسيت مكتوبة هي، ها ويني؟ طويلة برشا، فاهم؟ ممكن انت بعد ما نهبطوا الحلقات بتاع حوم سوسة نسجلوه نهبطوا، ما عرفش. حسيلو صرخت الاولاد، استناو track صرخت، استناو الراب 4. فما track ميري فينجا زاد باش يعاود true story vibe، track مزيان على الاخر، trap soon الاولاد. شباب، نسيت لاني وعدتكم ب true story 2، لكن بعد ما كتبتها قررت اني ما نسجلهاش وما نهبطهاش، خاطر الراب التونسي مش مستحق true story 2، مستحق track كيما track صرخت، فكتبت صرخت soon ان شاء الله صرخت. وبالنسبة ل true story 2 فما باش نعوضوكم في بلاصتو. شو اسمه ال track الاخر ولا الراب 4؟ فما برشا موزيكا حسيت مكتوبة هي، ها ويني؟ طويلة برشا، فاهم؟ ممكن انت بعد ما نهبطوا الحلقات بتاع حوم سوسة نسجلوه نهبطوا، ما عرفش. حسيلو صرخت الاولاد، استناو track صرخت، استناو الراب 4. فما track ميري فينجا زاد باش يعاود true story vibe، track مزيان على الاخر، trap soon الاولاد. شباب، نسيت لاني وعدتكم ب true story 2، لكن بعد ما كتبتها قررت اني ما نسجلهاش وما نهبطهاش، خاطر الراب التونسي مش مستحق true story 2، مستحق track كيما track صرخت، فكتبت صرخت soon ان شاء الله صرخت. وبالنسبة ل true story 2 فما باش نعوضوكم في بلاصتو. شو اسمه ال track الاخر ولا الراب 4؟ فما برشا موزيكا حسيت مكتوبة هي، ها ويني؟ طويلة برشا، فاهم؟ ممكن انت بعد ما نهبطوا الحلقات بتاع حوم سوسة نسجلوه نهبطوا، ما عرفش. حسيلو صرخت الاولاد، استناو track صرخت، استناو الراب 4. فما track ميري فينجا زاد باش يعاود true story vibe، track مزيان على الاخر، trap soon الاولاد. شباب، نسيت لاني وعدتكم ب true story 2، لكن بعد ما كتبتها قررت اني ما نسجلهاش وما نهبطهاش، خاطر الراب التونسي مش مستحق true story 2، مستحق track كيما track صرخت، فكتبت صرخت soon ان شاء الله صرخت. وبالنسبة ل true story 2 فما باش نعوضوكم في بلاصتو. شو اسمه ال track الاخر ولا الراب 4؟ فما برشا موزيكا حسيت مكتوبة هي، ها ويني؟ طويلة برشا، فاهم؟ ممكن انت بعد ما نهبطوا الحلقات بتاع حوم سوسة نسجلوه نهبطوا، ما عرفش. حسيلو صرخت الاولاد، استناو track صرخت، استناو الراب 4. فما track ميري فينجا زاد باش يعاود true story vibe، track مزيان على الاخر، trap soon الاولاد. شباب، نسيت لاني وعدتكم ب true story 2، لكن بعد ما كتبتها قررت اني ما نسجلهاش وما نهبطهاش، خاطر الراب التونسي مش مستحق true story 2، مستحق track كيما track صرخت، فكتبت صرخت soon ان شاء الله صرخت. وبالنسبة ل true story 2 فما باش نعوضوكم في بلاصتو. شو اسمه ال track الاخر ولا الراب 4؟ فما برشا موزيكا حسيت مكتوبة هي، ها ويني؟ طويلة برشا، فاهم؟ ممكن انت بعد ما نهبطوا الحلقات بتاع حوم سوسة نسجلوه نهبطوا، ما عرفش. حسيلو صرخت الاولاد، استناو track صرخت، استناو الراب 4. فما track ميري فينجا زاد باش يعاود true story vibe، track مزيان على الاخر، trap soon الاولاد. شباب، نسيت لاني وعدتكم ب true story 2، لكن بعد ما كتبتها قررت اني ما نسجلهاش وما نهبطهاش، خاطر الراب التونسي مش مستحق true story 2، مستحق track كيما track صرخت، فكتبت صرخت soon ان شاء الله صرخت. وبالنسبة ل true story 2 فما باش نعوضوكم في بلاصتو. شو اسمه ال track الاخر ولا الراب 4؟ فما برشا موزيكا حسيت مكتوبة هي، ها ويني؟ طويلة برشا، فاهم؟ ممكن بعد ما نهبطوا الحلقات نتاع حوم سوسه نسجلوه نهبطوا، ما عرفش. حسيلو صرخت الاولاد، استناو track صرخت، استناو الراب 4. فما track ميرفينجا زاد باش يعاود true story vibe، track مزيان على الاخر، trap soon الاولاد. شباب، نسيت لاني وعدتكم ب true story 2، لكن بعد ما كتبتها قررت اني ما نسجلهاش وما نهبطهاش، خاطر الراب التونسي مش مستحق true story 2، مستحق track كيما track صرخت. فكتبت صرخت soon ان شاء الله صرخت. وبالنسبة ل true story 2 فما باش نعوضوكم في بلاصتو. شو اسمه ال track الاخر ولا الراب 4؟ فما برشا موزيكا حسيت مكتوبة هي، ها ويني؟ طويلة برشا، فاهم؟ ممكن انت بعد ما نهبطوا الحلقات نتاع حوم سوسة نسجلوه نهبطوا، ما عرفش. حسيلو صرخت الاولاد، استناو track صرخت، استناو الراب 4. فما track ميرفينجا زاد باش يعاود true story vibe، track مزيان على الاخر، trap soon الاولاد. شباب، نسيت لاني وعدتكم ب true story 2، لكن بعد ما كتبتها قررت اني ما نسجلهاش وما نهبطهاش، خاطر الراب التونسي مش مستحق true story 2، مستحق track كيما track صرخت. فكتبت صرخت soon ان شاء الله صرخت. وبالنسبة ل true story 2 فما باش نعوضوكم في بلاصتو. شو اسمه ال track الاخر ولا الراب 4؟ فما برشا موزيكا حسيت مكتوبة هي، ها ويني؟ طويلة برشا، فاهم؟ ممكن انت بعد ما نهبطوا الحلقات نتاع حوم سوسة نسجلوه نهبطوا، ما عرفش. حسيلو صرخت الاولاد، استناو track صرخت، استناو الراب 4. فما track ميرفينجا زاد باش يعاود true story vibe، track مزيان على الاخر، trap soon الاولاد. شباب، نسيت لاني وعدتكم ب true story 2، لكن بعد ما كتبتها قررت اني ما نسجلهاش وما نهبطهاش، خاطر الراب التونسي مش مستحق true story 2، مستحق track كيما track صرخت. فكتبت صرخت soon ان شاء الله صرخت. وبالنسبة ل true story 2 فما باش نعوضوكم في بلاصتو. شو اسمه ال track الاخر ولا الراب 4؟ فما برشا موزيكا حسيت مكتوبة هي، ها ويني؟ طويلة برشا، فاهم؟ ممكن انت بعد ما نهبطوا الحلقات نتاع حوم سوسة نسجلوه نهبطوا، ما عرفش. حسيلو صرخت الاولاد، استناو track صرخت، استناو الراب 4. فما track ميرفينجا زاد باش يعاود true story vibe، track مزيان على الاخر، trap soon الاولاد.